ولدي يسافر جاي يشمرون على القطار. تعال شمر الحجاره ما تعال تعلم عليكم تعلم السلام عليكم. عليكم السلام. مناشد اليوم انت من وين؟ من البصره. والله حياك الله. الله يخليك. شلون هالبصره؟ بخير. زينه؟ بخير. بصراوي؟ ايه مبين. ايه ايش بيك شكو ايش يصير وياك؟ مناشد هسه احنا كل اسبوع نسافر بالقطار. ايه ايه فرمي حجار على القطار هذا مفيد الناس وامان. فانت صاعد بيه عمك خالك قرايبك ليش تشمر بيه؟ احنا من قناتكم الموجوده الكريمه ان شاء الله. مين يبدون يشمرون؟ من يا طارق ما تعرف؟ بعد هي كلها من بغداد لجوا. من بغداد؟ يعني تنزل. الشمر يجي منين بغداد؟ ايه هاي الطوبشي المنصور الدوره كلها عندك. فليش انت هذا مو فايد الناس الامان ما اعرف بعد والله شيء. ما صار لنا شارع ابد. مو؟ والله. تبياصه؟ اول متوسط. اول متوسط؟ ايه. شلونك بالدراسه؟ بخير. زين حسألك سؤال. شو. بما انت اول متوسط ايه. المدير مالتك شلون بقي شعرك يشطولان؟ يمكن انا غار من عندك ما اعرف. مو اهليه. هنا لحد شيء. ايه. الاهليه عادي لو خلونا. حكوميه كان صفر. حبيبي حبيبي. حياك حياك حياك.